تتوقع مديرية الأرصاد الجوية الوطنية هطول زخات رعدية قوية يومي الخميس والجمعة، وذلك بعدد من أقاليم المملكة المغربية. وأوضحت المديرية في نشرة جوية خاصة أن هذه الزخات التي يحتمل أن تكون مصحوبة بهبوب رياح قوية ورعدية ستسجل من يوم الخميس على الساعة 5 مساء إلى يوم الجمعة على الساعة 12 زوالا بأقاليم أصويرة وشيشاوة وأكادير دوتنان وإنزغان أيت ملول وشتوكا أيت بها وتاردانت وتزنيت وسيدي إفني وقلميم والحوز. وأضاف ذات المصدر أن نفس الظاهرة ستهم من الخميس على الساعة 9 مساء إلى الجمعة على الساعة 12 زوالا كلا من أقاليم أسفي وسيدي بنور والجديدة وبرشيد وسطات والدار البيضاء ومديونة والنواصر وبن سليمان. خلف العدسة. قناة تجعلك ترى العالم بين يديك، مع فريق لا يعرف المستحيل. ولدعمنا فقط سجل إعجابك واشترك معنا ليصلك جديد أعمالنا. فريق قناة خلف العدسة يشكركم جميعا. إلى اللقاء.